السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ صحتكم لاباس؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم غادي نقدم لكم كيش رائع جدا جدا، لذيذ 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 بمكونات جد بسيطه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا، ودائما ترسلوا لي التطبيقات ديالكم اللي دائما كتفرح. دونك باش ما نطولوش غادي نخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. غادي نحتاجو 240 غرام ديال الدقيق، ما يعادل كأسان ديال العنبه، كنعمروهم كنبقاو نتكيو عليهم بحال هكا، ثم كنمسحوهم. 50 غرام من الماء البارد، ما يعادل ربع كأس يكون بارد. نصف ملعقه صغيره ديال الملح، ملعقه صغيره ديال الموطارد، 125 غرام ديال زبده بارده مقطعه طريفات صغار، كنأكد على انها تكون بارده، ما يعادل نصف ربعه. في واحد الاناء غادي نديرو الدقيق ديالنا، ثم الملح، ممكن نديرو شويه ديال الابزار في هاد لاباط هادي، نضيفو الزبده اللي كنأكد على انها تكون بارده، ونبقاو كندخلو داك الزبده في ديك الدقيق باطراف الاصابع فقط، يعني كنبقاو غاديين على هاد الطريقه هادي حتى ديك الزبده كتدخلنا في الدقيق مزيان. منين كنشوفو انها اندمج لينا الزبده مع الدقيق، نبقاو كنديرو بحال هكا، يعني كنخدموهم بين الكفين ديالنا باش كتدخل مزيان هذيك الزبده، وكيرجع لنا الخليط بحال هكا مرمل هكذا. باش غتنجح معكم هاد العجينه هادي، غادي نديرو دابا الموطارد ديالنا وغادي نخلطو، ثم غادي نضيفو الماء. دائما الناس في الكيش بعض المرات ما كتجيهمش مزيانه، علاش؟ لان كيخلطوا الماء او الحليب بواحد الطريقه اللي ماشي هي هذيك. دائما كنخلطوا برؤوس الاصابع بحال كنديرو الصابلي ولا شي حاجه، كنخلطوا برؤوس الاصابع، غير كتجمع لينا صافي كنتوقفوا. يعني ما كنبقاوش كنخدموا هذيك العجينه بزاف حتى كترجع بحال الرغايف، لا. هذا باش غتنجح معكم وغتجيكم لاباط رائعه مقرمشه وفي نفس الوقت رطبه، وكتجي دايره بحال لاباط فويتي. صدقوني وغادي تجربوها وغادي تردوا عليا الخبر. كنجمعوا العجينه بحال هكا وغادي نديروها في واحد البلاستيك، كنبسطوا عليها شي شويه وكندخلوها للثلاجه ترتاح لمده ديال 10 حتى 15 دقيقه. الناس اللي ما كيكونش عندهم الوقت ممكن يديروا لها بحال هكا، تخليوها في الثلاجه، فاش تحتاجوها غير كتجبدوها، كتخليوها تطلق شويه وكتبداو كتخدموا بها. ملي كترتاح واحد 10 او 15 دقيقه كنجبدوها، كنديرو واحد البلاستيك على طاوله العمل او شي ورق ديال الطبخ، كنرشوه بالدقيق وكنبداو نخدمو في لاباط ديالنا. كنقبضوا واحد اللاك من بعد ما رشيناها بالدقيق، وكنبقاو كنطلقوها على حساب المول ديالنا اولا على حساب الاطار ديالنا. انا هنا استعملت اطار باش جاء هذاك المنظر بحال هكا. نتوما ممكن تستعملوا مول، ممكن تستعملوا يعني قوالب فرديه صغيره. غادي نخلي لكم الفيديوهات اللي سبق وحضرت معكم لي كيش في صندوق الوصف، درت معكم لي ميني كيش، درت معكم بزاف ديال الانواع بحشوات مختلفه، غنخليها لكم في صندوق الوصف او في اول تعليق. دابا من بعد ما طلقنا العجينه كيف ما كتشوفوا، ماشي رقيقه بزاف وماشي غليظه، غادي نديرو الاطار ديالنا على واحد الصينيه مفرشه بورق الطبخ على هذا الشكل هذا، وغادي نلبسوه بالعجينه ديالنا. بالنسبه للاطار ديالي او القطر ديالو فيه 24 سنتيمتر. غادي نبداو نلبسو العجينه بحال هكا، نتكيو بعدا في الاسفل، عاد نبقاو نثبتو الجوانب باش تقبط لنا الفورمه ديال الاطار. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الاطار ممكن انكم ديروا اي مول عندكم في البيت، ماشي مشكل. غادي نحيدو دابا البلاستيك بحال هكا، وغادي نبداو نحيدو دوك الزوائد. دائما كنبقاو كنثبتو العجينه بحال هكا، ممكن نستعملو شي سكين، ممكن نستعملو غير يدينا فقط. صافي غنبقاو نقادو وحنا كنحيدو في الزوائد على هذا الشكل هذا. انا ملي كيشيطوا لي دوك لي شوت داك شويه ديال العجينه كنديرهم في واحد البلاستيكه وكنديرهم في الثلاجه حتى كنزيد عليهم حاجه اخرى كنخدم بهم او كنديرهم في المجمد. المهم بعد ما حيدت الزوائد غادي ندير الاطار ديالي في المجمد لمده نص ساعه او ساعه الا ربع لما نوجد الحشوه ديالي، يعني على خاطري. غنحتاجو للطون، غنديرو واحد العلبه او علبتان على حسب الاختيار ديالكم، جوج خيزويات محكوكين، جوج بوارو مقطعين يعني دوائر، شويه ديال الابزار، نصف معلقه او معلقه ديال السكينجبير، وشويه ديال الملحه. في واحد المقلاة غادي نديرو القليل من زيت الزيتون،
وغادي نديرو داك البواغو ديالنا ونبقاو كنخلطوه، ثم غادي نضيفو عليه الخيزو أو الجزر محكوك. هاد الجزر هو اللي كيعطينا داك اللون البرتقالي الجميل في الكيش، يعني كيجي مغاير، كيجي زوين بزاف حتى فاش كيتفتح يعني حتى من الداخل كيعطي داك اللون رائع. كنديرو دابا الابزار، السكينجبير والملح وكنخلطو مزيان. ممكن بطبيعة الحال ديروا اي خضره نتوما كتحبوا، غير ضروري من الخضره اللي كنضيفو في الكيش انها يعني دوزوها في زيت الزيتون باش ما تطلق لكمش الماء ويجيكم داك الكيش مبجبج وخايب. من بعد ما هبطوا لينا داك الخيزو وداك البواغو، راه كتاخد 5 ديال الدقائق هكذاك، يعني ماشي بزاف. كنسدو العافيه وكنضيفو الطون ديالنا، كنخلطو، كنحيدوه من على النار ونخليوه يبرد. غنمشيو نوجدو دابا لاباغي كيش. غادي نحتاجو لواحد 200 غرام ديال الكريمه خاصه بالطبخ. كنضيفو عليها 3 ديال البيضات، انا هنا درت بيضات بلديين، داكشي علاش داك اللوين يعني مختلف. غادي نديرو شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه، واحد الحفينه ديال الجبن مبشور اختياري ماشي ضروري. غادي نخلطو مزيان بواحد الطراب يدوي حتى يندمجوا لنا الكل مع بعضهم. ثم غادي نضيفو الحشوه ديالنا، غادي نخلطو مزيان وغادي نجبدو الاطار ديالنا اللي عندنا في المجمد. علاش كنديروه في المجمد؟ باش داك العجينه ديالنا ما كتبداش تهبط لنا بزاف، يعني واخا ما نتقبو ما والو كيجي زوين. واللي بغى يتقبها قبل ما يدخلها المجمد بواحد الفرشيطه فيتقبها، له الاختيار. الا ما بغاهاش تجيلو منفخه واحد شويه، غادي ندخلو الكيش ديالنا يطيب على فرن مسخن من قبل مزيان على 180 درجه. انا كنشعل غير الاسفل فقط وكندير الكيش ديالي في الوسط حتى كيطيب كيتحمر وكيكون على هذا الشكل هذا الرائع، يعني ما كتبقالناش العجينه خضراء من الاسفل. كنخرجوه من الفران كيكون الشكل ديالو هو هذا. كنعقدو دائما بواحد الخويط ديال الرافيه. الناس اللي سولوني على الخيط ديال الرافيه فهي كتباع في المدينه القديمه اولا يعني عند هذوك الناس اللي كيبيعوا لي زامبالاج وداكشي ديال لي زانيفرسير وكلشي. شكرا بزاف على حسن المتابعه والى الفيديو اللاحق ان شاء الله.